محمد سلام هو فاهم تماما. ايه بقول لك، السعوديه نبها ازرق من الزرقان، وفاهم تبعات دي. انت كله بيروح يركع والعياذ بالله في السعوديه اللي بقت القبله، ومحمد الحلو يغني للسعوديه ومحمد فؤاد يقول لك السعوديه. الكل عارف عشان ان هي قبله الفلوس، مش قبله لا، قبله الفلوس. وانه زي ما بيشتروا اللعيبه وبكده، فبيشتروا القوه الناعمه اللي ما يقدرش السعوديه تعملها، مع كل الاحترام والتقدير للفنانين السعوديين والمطربين السعوديين والراقصات السعوديات. موجود كل حاجه الحمد لله، ما بقاش في حاجه. يعني الحمد لله اللي كانوا بيعايروا بيه مصر بتاع السعوديه بتعمل قده 10 مرات. فالسعوديه بتجيب القوه الناعمه المصريه بتعمل بيهم الحفلات، اساس الحفلات. ما فيش اي موسم لا رياض ولا جده ولا بتاع من غير الفنانين المصريين. ماشي. ونكايه في السيز، انتوا عارفين القصص، مش ده وقتها خالص. وتركي آل الشيخ اللي اتجرح في مصر واللي بتاع وخدوا فلوسه وادوا له على قفاه، انت فاهم، بعد ما ادى الدور المرسوم. فمحمد سلام بمنتهى الانسانيه قال لك مش كفايه مش قادرين ندعم غزه وسايبينهم يموتوا، لا ده احنا كمان هنرقص ونغني. ايه الفجر ده؟ كلمات بزعم ولا نزكي الله احدا ان كانت طالعه من القلب كده. هبقى انا اكني زي اللي بقتلهم بالظبط، يعني ان انا خذلتهم، مش عارف اعمل لهم حاجه. يعني كفايه علينا السكوت اللي احنا فيه كلنا، ومفيش حد بيعمل لهم حاجه. فكمان انا مش هبقى ساكت بس، يعني انا كمان عمال اهزر واغني وارقص، واللي بيحصل في فلسطين. فانا بعتذر جدا عن ان انا اشارك في موسم الرياض. والمشكله ان دلوقتي اللي بيحصل في فلسطين ده دي قضيه كل مسلم. في المقام الاول هي قضيه كل مسلم، والمفروض الواجب على كل المسلمين إنهم يساعدوا إخوانهم في غزة، ويحاولوا يقدموا لهم أي مساعدة. فدلوقتي لما يعني ربنا يتوفانا ونتسأل كلنا، أنت ساعدت أخوك المسلم في فلسطين، عملت له إيه؟ اللي ما قدرش يعمل حاجة هيسكت طبعا. أنا هرد، هقول إيه؟ هقول إن في الوقت اللي كان فيه إخواتنا في فلسطين بيتضربوا وبيموتوا وبيتذبحوا، والأطفال والنساء والرجال، أنا كنت بعمل مسرحية كوميدية بضحك الناس وأرقص وأغني. طبعا لأ، مش هقدر أعمل كده. اللي يعرف محمد سلام انا ما اعرفوش، لكن قريت عنه كذا مره حد يكتب ومن زمايله كلام، حتى كلام اتفهم غلط. ناس من كتر طيبته فكلام اتقال عليه اتفهم غلط، من كتر ما البني ادم ده ابسط من البساطه. وتلك القلوب البسيطه دي دايما اللي هي يعني ربك اللي مطلع على القلوب لا نزكي على الله احد. الراجل قال الكلمتين حب يبرر، انا مش مع اي حاجه ولا بتاع، انا بني ادم مش قادر ارقص واغني واخواتي بتموت. قال لك كلنا هنتسال. طب يعني انا اقول ايه؟ انا اقول ايه؟ انا ما عملتش حاجه كمان، يعني لم اساعدهم بشيء، كمان رقصت وغنيت. فانفجرت الهستيريا الرهيبه. ادى قام صاحي تركي آل الشيخ على طول، ادى اوامر لكلبه المطيع عمود خيمه التعريض، قال له رد بكلام واضح ومباشر، ما تلفش. انت بتاخد 3.5 مليون ولا 4 مليون في السنه، ما تقعدش تلف وتدور. دعم سيدك زي الكلب بكلام واضح ومباشر. حاولش تمسك عصايه من النص، مفيش عصايه من النص. دعم سيدك وقول ان سيدك ابو المرجله. وفتحوا اللجان كأن محمد سلام اللي انا يعني في موقف انساني، يعني اقل موقف كانه عمل جريمه شنعاء. اليكم موقفي بشكل واضح. موقف ايه يا روح امك؟ انت مالكش اي مواقف، انت كلب، انت كلب. احترم مشاعر كل انسان حزين محطم مما يحدث الان، ولكن بشكل واضح. لا احد يزايد على موقف اسيادي في موقف ابن سلمان. لا احد يزايد على جهود الامير محمد بن سلمان.
لا احد يقلل بيدافع لا احد يقلل من مشاعر المواطن السعودي. عمرو دياب اللي عارف، محدش يقلل من دول. ولي النعم، ولي النعم زعل. محمد بن سلمان قابل واتصل. شوف عمرو اديب عارف ما لا يعرفه المحللين والخبراء، عارف كل حاجه. محمد سلمان قابل واتصل بعشرات المسؤولين بشكل علني، ابتداء من بايدن وانتهاء بشخصيات امميه مؤثره. لكن المملكه التي اعرفها لا تعشق الالعاب الناريه، اضواء بلا فاعليه، ولكن تريد المصلحه والانجاز. ودي شخصيه سيدي محمد بن سلمان المعروفه، وهذه هي الطريقه السعوديه على مدى السنين. لا انت كذاب، مش على مدى السنين.